شهر رمضان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لله الحمد. سبحان من فتح له أبواب رحمته ورضوانه ووضع له كل باب من أبواب الجنان كما أكبر من النبي وآخر الزمان. إن في الجنة باب يقال له الرحمن لا يدخله إلا صائمون شهر رمضان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد. سبحان من أنزل القرآن على نبينا بأشرف ليلة من شهر رمضان وجعل قيامها خيرا من قيام يوم الشهر بالعدل والإحسان وأرسل فيه ملائكة لقوله سلام إلى طاقة أهل الحق والإنسان وغفر لهم جميع الكبائر والاختيار. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. ثم الصلاة والسلام على خير الورى قدر الهدى نور الهدى صاحب القاب قوله أول ما رسول الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين شفيع الأمة الكبار خاتم النبي رسول العالمين صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين رسول على الإيمان بالجلال والإكرام خليفة رسول الله في كل مقام أمير المؤمنين والمرسلين شاهد الشفيع رضي الله تعالى عنه وعلى الإمامين القادر الكفار وعلى الكبيار أمير المؤمنين ومرد النصار الفاروق وعلى الإحسان رضي الله تعالى عنه وعلى إمام حبيب الله حمدان ناصر الإيمان جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى عن الصديقين والمساكين والجيران ونبي المؤمن النبي بن طالب مستعاني كرم الله تعالى وجهه وعلى الإيمان قادم القائمين بمحمد رضي الله عنه رضي الله تعالى عنه وعلى أم نصير النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى أم الشريفين المكرمين بين الناس رضي الله تعالى عنهما وعلى جميع المهاجرين والأنصار والتابعين الأخيار من الأبرار إلى يوم القيامة رضي الله تعالى عنهم إلكم أن يومكم هذا يوم الدين شريف جعل الله تعالى عز المؤمنين ورجال الطالبين آخر على اليتامى والمصائب والمساكين كما أمر النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. أرجو لنا من كل خبيث وكبير يذكر سعيد والموتى الكبير أو شهيد وعالم والناس الكبار وعظيمة على كل مسلم له لسعاد الخالد من نوائبه ألا تنية التوفيق والذكر صغيرة والداء والذكر والذكر ترتال النبي صلى الله عليه وسلم زكاة الفطرة وطهر الصيام من اللغو والرفث والطمع المساكين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما يقول الحكيم. أستغفر الله لي ولكم أجمعين إنه هو الغفور الرحيم. علمه البيان عن نفس الصحابي باختيار الشهور والانكار من كان واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وفي قلوبكم بالطاعه والصلاه على محمد المصطفى صاحب الشفاعه المولى يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على المرسلين وعلى عباد الصالحين وعلى آل الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من وعي القلب وعلى الذي يدعو شفاعة النبي الزاهد أعلم الله تعالى وسلطانه وقال العالمين بذكرانه الله بنبيه محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وجعلنا منه وحمد حمده محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منه الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وذكر الله تعالى على ما